وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويقول سبحانه وتعالى: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وحقيقة مثل هذه الأمور والأعمال التي تكون في سبيل الله سبحانه وتعالى، والله إن المسلم ليتلذذ بها، يعملها وهو يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، يرجو ما عند الله. والتعاون تقوم عليه حياة الناس، والتعاون شيء لا بد منه في المجتمع المسلم. ومن فوائد ذلك، إضافة إلى أنه عمل بالعلم، أنه إجمام للنفس، إجمام للنفس وسياسة معها. ويرجع الطالب بعد بعض الأعمال التي يعملها في مثل هذا الأمر وما أشبهه، يرجع نشيطا مقبلا على الخير. ومن عود نفسه على مثل ذلك كان سباقا إلى كل خير، لأن الخير بالتعود، والعلم بالتعلم، والحلم بالتحلم. ولا يقوم مسجد من مساجد أهل السنة ولا دار من دور الحديث إلا بالتعاون. التعاون في المسؤولية فيما بين الطلاب، والتعاون في الدروس، والتعاون في الأدب مع المعلم ومع الدار التي يدرس فيها، فتمضي أموره على خير. ويجعل الله عز وجل له في ذلك بركة وذكرا حسنا في الناس. ولنا في رسولنا عليه الصلاة والسلام أسوة حسنة، حين كانوا يبنون مسجده وهو ينقل معهم اللبن ويعينهم ويكون معهم، يشد من أزرهم ويحثهم ويأتسون به، فصلوات ربي وسلامه عليه. وهكذا أيضا التعاون في باب نفع إخوانك في الحلقات. لا تظن أنك إذا أمسكت أو كان معك 10 من الطلاب أو 5 أو أقل أو أكثر، فبقيت معهم تستمع لهم وتدرسهم ساعة من ليل أو نهار، أن هذا يعيقك عن طلب العلم. لا والله، بل هو من أعظم أسباب الاستمرار في طلب العلم، من أعظم أسباب الاستمرار في طلب العلم، لأنك بذلك تستجلب عونا من الله سبحانه وتعالى. قال عليه الصلاة والسلام: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. يجعل هذا الحديث نصب عينيك. المراكز والمساجد ودور الحديث ما تقوم على كاهل شخص واحد، وإذا تخلى كل أحد عن التعاون لم تؤت ثمارها، وصار الجهد فيها مبعثرا ضعيفا غير مرتب. لكن إذا كان هناك تعاون وترتيب في الدروس والحلقات، سواء في حلقات القرآن أم في حلقات الدروس، استفاد الناس.
فاترك الكسل يا طالب العلم، واترك كذلك أيضا ما يهول عليك به الشيطان من أنك إذا تعاونت في شيء أنك ستنصرف عن طلب العلم أو ستضعف عن طلب العلم. إنما تضعف عن طلب العلم إذا تركت العمل بالعلم، تضعف عن طلب العلم إذا لم تستشعر المسؤولية والأمانة التي عليك. فالدار لا تقوم بشخص واحد، كم عساه يحمل من الدروس أو الهموم أو المشاكل أو الأشياء متعلقة بذلك. هو بشر، ربما ضعف ومل وترك. وقد سمعنا بأناس ممن كانت عندهم مساجد ودور أنهم وصلوا إلى مثل هذه المرحلة، أيسوا من أن يعانوا في الخير وضاقت عليهم الأمور ولم يستطيعوا التحمل فتركوا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. والعجب أن بعض الناس لا ينتبه إلا حين يقع مثل ذلك، ثم يذهبون إلى ذلك المعلم الذي ترك تلك الدار أو ذاك المسجد ويقولون تعال ونحن سنرتب لك ونكون معك ونتعاون معك، وكذلك أيضا سنوفر ما يحتاجه طلابك. هو ما يهم نفسه، هو يستطيع أن يحمل نفسه بفضل الله سبحانه وتعالى وبشيء مما يسره الله له من رزق. نعم، حتى إذا قنع وانصرف جاءته بعد ذلك العروض، تعال ونحن نفعل ونفعل ونفعل. خلاص قد وصل إلى مرحلة يأس وانصراف. لكن حين يستشعر الواحد من المعلمين أو من أئمة المساجد أن إخوانه معه وأنهم يتعاونون معه ويكونون معه، وهكذا أيضا كلما أشار عليهم بشيء كانوا على ذلك الخير، ورهن الإشارة في الخير ليست أوامر عسكرية وليس استعبادا ولا استدلالا، إنما هو إشارة في خير. ومن عادة أهل السنة أنهم ما يلزمون، باب خير يدعى إليه شخص هلم، فإذا أعرض من تلقاء نفسه أو برر بأعذار أوهى من خيوط العنكبوت تركوه، ليسوا عليه بحريصين، إن كان هو ليس بحريص على نفسه إلا من باب النصح والتذكير، فذكر إنما أنت مذكر لست عليه بمسيطر. وهكذا أيضا نعم بعض الناس ربما حين يستجلب طالب إلى مسجد يقيم عليه كم تضرب له من صدور، تعال ونحن معك ونكون عونا لك ونكون ونكون ونكون، ثم بعد ذلك إني لأفتح عيني حين أفتحها على كثير ولكن لا أرى أحدا. يقل من يصدق ويكون بجواره ويكون معه ويثبته الله به. فدور الحديث ما قامت إلا على التعاون
مساجد السنة ما قامت إلا على التعاون. ومن رحمة الله سبحانه وتعالى أنه إذا انصرف شخص بعذر أو بغير عذر أقبل الله عز وجل بغيره، لأن الأمر لله سبحانه وتعالى، الدين دينه، وهذه دعوة الله، وهذا دين الله. فمن تولى عنه أبدل الله عز وجل عنه بخير. وذاك الذي انصرف ربما ما انصرف إلى كبير شيء. والله إنا كنا لنعرف أناسا في دار الحديث بدماج كانوا على مثل هذه الأفكار والتخوفات، عدم التعاون والإقبال على العلم فيما يظنون. إذا جاء شيء مما يلزمه كما يلزم إخوانه تفلت وتهرب، ما لك؟ قال أنا مشغول، أنا أطلب علم. وإذا جاء باب تعاون وباب كذلك يستفيد الناس منه جميعا لا تراه، ما لك؟ قال أنا أطلب علم، جيت أنا أطبخ، ولا جيت كنس، ولا جيت أحمل التراب، ولا أحمل اللبن. نعم، في شيء مثلا يكون نادرا من الأيام والأحوال، وإذا به يبتلى بأن لا يبارك له في وقته. وذاك الذي يتعاون مع إخوانه ويده في أيديهم يبارك الله عز وجل له في وقته، ويجعل الله عز وجل له بركة في فهمه، وإن قل الوقت بالنسبة إلى الآخر لكن يجعل الله عز وجل ذاك محبة في قلوب الناس ويقبل الناس عليه. وذاك الذي يقول أنا مقبل على شأني على العلم ربما مع الأيام ساءت أخلاقه وانصرف عنه الناس وتعبوا معه وتعب معهم، ولا ربما انتكس عياذا بالله. فالمقصود أن هذا الأمر إنما هو من باب التذكير، من باب التذكير. الحمد لله إخواننا هنا على تعاون طيب مبارك في من يتعاونون مع إخوانهم، سواء كانوا في مدرسة الأبناء في الصباح أو في مدرسة القرآن مع أخينا بشير، أو كذلك أيضا في جانب مصلى النساء، وهن أكثر نشاطا والتزاما وإقبالا وانتظاما من الرجال. هذه شهادة حق. نعم، والرجال ساعون فيما هم فيه، لكن النساء أحسن، يعني النساء على الرجال درجة في ماذا؟ في حسن ترتيب حلقاتهن، وهكذا أيضا تعاون فيما بينهن، وذاك فضل الله يؤتيه من يشاء. نعم، والرجال يأتون بجهدهم ويبذلون ما يستطيعون، لكن لا زال المجال يحتاج إلى مزيد من التعاون، ومزيد كذلك أيضا من كذلك تنسيق أكثر، ترتيب أحسن، وجهاد في سبيل الله. هذا جهاد أهل السنة، جهاد بالعلم. يسابقون أهل الباطل بالمسابقة إلى تعليم الناس كتاب الله سنة نبيه عليه الصلاة والسلام، ويحببون الناس في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. هذه أعظم وظيفة لهم، دعوة إلى الله سبحانه وتعالى، حفظ للقرآن للسنن، إقبال على العلم والدعوة والتأليف لمن كان لذلك أهلا، والتعاون.
التعاون. نعم. فإذا أراد طالب العلم أن يكون له قدم صدق في الآخرين، وأن يكون له ذكر طيب بين إخوانه، وأن يبارك الله له في وقته وفيما آتاه من العلم وفيما آتاه من العمر والزمن والوقت، فليبذل من ذلك شيئا لإخوانه. كما قلنا لكم، بعض الناس ربما يكون حريصا لكنه لا يجد في الأخير شيئا، ينصرف. فلأجل هذا بارك الله فيكم نشكر كل من تعاون مع إخوانه، ونحث من كان متباطئا أن يتعاون. عندنا حث وعندنا تذكير ونصح، الحمد لله. هذا التذكير والنصح يفعل في الناس وفي القلوب المستيقظة وفي القلوب المحبة للخير ما لا تفعله الأوامر العسكرية ولا الإلزامات التي تكون من بعض الناس، إنما هو تذكير، والذكرى تنفع المؤمنين، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وكما قلنا إخواننا متعاونون، لكن هذا من باب الشد على أيديهم، الأخذ بأيديهم إلى الخير. كذلك أيضا المعلمون الذين في الحلقات يحتسبون الآجر، لا يكون همك مجرد دقائق تمضيها، ليكن ما أنت فيه أمانة تريد أن تؤديها على أكمل وجه، على أكمل وجه. المدرسون الذين تلاعبوا بالطلاب في المدارس الحكومية فشلوا وأخرجوا طلابا فاشلين، من كان منهم على هذا النوع من التلاعب، لا أقول كلهم، إنما منهم فاشلون، وهذا لا ينكر. كلنا قد درسنا في مثل هذه المدارس، نعم، ومر بنا مدرسون تلمس منهم الجد فيما هم فيه، مدرسون فاشلون، نعم. والفشل لا يخرج إلا فشلا، والمدرس الفاشل لا يخرج إلا فاشلين، إلا إن شاء الله. فلذلك ليكن همك حين تدرس الطلاب، سواء كانت في حلقة قرآن أو قراءة وكتابة أو حساب أو درس في عقيدة أو في آداب أو غير ذلك، يكن همك أن توصل إلى هذا الطالب شيئا ينتفع به. لعل الله عز وجل أن يحبب إليه السنة عن طريقك، ولعل الله عز وجل أن ينفعه بما يسمعه منك، ولعل الله عز وجل أن يشرح صدره لحفظ ما تيسر من كتاب الله، ويكون لك في ذلك الأجر. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وهكذا أيضا ربما أحب أهل البيت السنة لما وجدوا ابنهم أو بنتهم على استفادة وخير. الأجر لمن دل على هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص من أجورهم شيء. الأجر لك يا معلم الناس الخير، فإن معلم الناس الخير تستغفر لهم الحيتان في البحر والنمل في جحورها والحيتان في قعور البحار، تستغفر لمعلم الناس الخير. والملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم، ومعلم الناس الخير طالب للعلم، فطلب العلم يشمل المعلم والمتعلم، فهي فضائل عظيمة. نسأل الله عز وجل أن يعيننا على الإخلاص له
وأن يعيننا على أنفسنا وأن